مجرمين. بهذا الفيديو رح نلعب لعبة ماينكرافت بتحدي مع اخواتي او سليس. طبعا معاكم كل سكناتنا ستيفيات. okay، بالتحديث الاخير راح سكناتنا فبعدين بنرجعهم. طبعا يا جماعة الخير، طبعا اليوم ثالث يوم العيد، حينزلكم ثالث يوم العيد، اليوم ثاني يوم العيد. هلا ما انا بحياتي ما اعطيتهم عيدية لاخواتي، فقررت اسوي تحدي على كل مرة واحد بيفوز، يعني مثلا واحد فاز مرة بياخد 1000 ليرة. طبعا هن أربعة. طبعا احكوا انتو شي، كم like نوصل؟ أنا بدي شي 1 2. 1 2. أنا 0، أنا ليس 0. wow، يعني شكرا، يعني كثير مكترين. وصراحة ايه يا جماعة الخير دعم خافف كثير، بس مو لدرجة 1 2. طبعا يا جماعة الخير وصلنا 15 like ولا حاجة. ف yep، طبعا يا جماعة الخير في عنا 4 تحديات لأخواتي، على كل تحدي هن بيفوزوا فيه بياخدوا 1000 ليرة. بس طبعا هو المفروض يصير العدد 5000، بس لأن هن 4 تحديات، آخر تحدي حيكون 2000 حياخدوا عليه. ف yep، قبل ما ابدا مقطع، قبل ما ابدا اي شيء، like، اشتراك، تفعيل الجرس، وكلمة. عندكم كلمة؟ أنا عندي. يلا احكي هون بالمايك هون. ايه طبعا شباب، اهلا، اشتركوا قناة مجد جيمز قلة. فيلا خليكم مع المقطع. طبعا يا جماعة الخير، حاليا انا هذا البناء انا اللي بنيته، وكل شي باني وكل التحديات انا بانيهم، وانا create game mode وهن survival. طبعا احنا بس استعراض، وهن اللي يلعبوا ويشاركوا ونحن نشوف. فيلا حدا منكم يكبس play وانا حكبس play. او طبعا يا جماعة الخير انتقلنا على المرحلة مثل ما تكونوا شايفين. طبعا المرحلة انا بانية وكل التحديات انا بانيهم وانا مساويهم وانا مزبط فكرتهم. طبعا اول مرحلة هي باركور، طبعا باركور بسيط بعض الشيء، حبيت بسط لهم اياه. واللي بيكبس الزر اول بياخد 1000 ليرة. طبعا كل تحدي مثل ما قلت لكم 1000 ليرة، واخر تحدي هو 2000 ليرة. ما بعرف ليش عم يضحكوا الاثنين، طبعا كلهم ستيفيات وانا ما عم ميز بيناتهم. فبعد رح تبلشوا، طبعا لا تبلش لا تبلش لا تبلش okay، فحتبلشوا بعد 4 3 2 1. بسم الله الرحمن الرحيم. okay، مين ستيفي 3؟ أوس. انت؟ ف يلا يا جماعة الخير، ليس ليس يتقدم يتقدم، مات ليس مات. طبعا يا جماعة الخير ما بعرف شو جامدين، واحد عم يموت واحد عم يروح. ف yep، طبعا انا هون حافر لانه مالي خلق اقعد ارجع. طبعا ما بش كتير بسيط، حاولت اساويه باسرع ما يمكن. طبعا هون في واحد دفش واحد هلا قبل شوي، مو مين دفش مين؟ ممنوع الدفش ليس. okay. طبعا على فكرة انا في شغلة انه عادي تسبحوا باللافا. اذا هيك توصلوا باللافا يعني. okay، طبعا يا جماعة الخير قعدوا 4 ساعات لا لا ما صار شي، فانا جايبة العبوا معهم، يعني مستحيل شو لدرجة صعوبته. لا عفوا عفوا جماعة الخير، في حدا what ليس فاز. جماعة الخير بس الزر قبل ما ميازيكي اللي بس الزر هو اللي بياخذ 1000 ليرة. طبعا يا جماعة الخير ليس اخذ 1000 ليرة، ما بعرف ليش هون عتمة. okay، طبعا طولوا بالكم طولوا بالكم، طخوا طخوا راسكم طخوا راسكم. طبعا يا جماعة الخير انتقلنا على المرحلة اللي بعدها. غمضوا غمضوا عيونكم، غمضوا غمضوا، مو غمضوا قصدي طخوا طخوا، ممنوع تشوفوا. طبعا يا جماعة الخير ال map اللي بعده او التحدي اللي بعده كمان ب1000 ليرة، اللي هو البحث عن الزر. طبعا يا جماعة الخير انا مخبي الزر بقرنة معينة، واللي بلاقي الزر بياخد 1000 ليرة. طبعا مثل ما قلت لكم صار ليس حاليا اخذ 1000 ليرة. طبعا هي block حاطها بدون قصدي. ف yep، طبعا حاليا يلا بلشوا تدوروا على الزر. طبعا حاليا بدي لهم مشتركين وين الزر، بس انا نسيان وين كنت حاطه. ف عشان جماعة الخير نسيان وين كنت حاطه انا. ف yep، انا رح ابحث معهم هيك، شوف هون ولا هون هون هون. طبعا هنا قاعدين بدوروا الفتح، انا عاملهم فتح، يمكن في بعضهم fake، بعضهم في جد، بعضهم okay. ف yep، طبعا ليكو يا جماعة الخير الزر مثل ما شفتوا. ف yep، حاليا الزر طبعا يا جماعة الخير برنامج what، شوفوا what الخنزير، نروح نلعب. لا طبعا يا جماعة الخير هي بالنهاية انا صورت الفيديو بس لانه هنا عيدية يعني. لقيتها هنا. okay يا جماعة الخير، طبعا انتقلنا للمرحلة الثالثة. طبعا المرحلة الماضية تبع البحث عن الزر ليس فاز ب1000 ليرة مثل ما شفتوا. فطبعا وبالبارحة اللي قبلها كمان ليش فاز ب1000 ليرة، حاليا ليش صار معه مبلغ 2000 ليرة بأيام تحديين، وبالتحدي الأخير بياخدوا 2000 ليرة. طبعا يا جماعة الخير أوس شد حيلك شوي، لأنه أنت حاليا ما معك غير صفر عيدية. فطبعا مبدئيا ما معك أنت حاليا غير 3000، لك فرصة تاخذهم، فركز. طبعا يا جماعة الخير هلا التحدي بكل اختصار، طبعا سوينا مثل هيك تحدي من قبل من شي سنة. طبعا التحدي هو عبارة عن شو؟ انه هي ارض 2D مثل ما معكم شايفين، فيها diamond لازم هن ياخدوه، بس هالمرة يا جماعة الخير بشكل مصغر كتير، وكمان ما في غير diamond ة وحدة. طبعا اللي بلاقي هال diamond ة بيربح 1000 ليرة. طبعا يا جماعة الخير هون بكل صندوق من هدول الصناديق في pickaxe iron، هذا ال pickaxe بياخدوه بينزلوا بأسرع ما يمكن حتى يقدروا ياخدوا ال diamond ة، واللي بياخد diamond ة بيفوز بمبلغ 1000 ليرة. طبعا ما قلت لكم بس آخر تحدي عبارة عن 2000. فطبعا بعد 4 3، طبعا خدوا pickaxe ات أول شي. okay، بعد 4 3 2 1 يلا بلشوا احفروا، بلشوا لتحت لتحت. طبعا يا جماعة الخير كمان بالفيديو القديم اللي سويناه كتحدي. ايه ده؟ طبعا يا جماعة الخير ليس مات وأوس لقى ال diamond ة. طبعا يلا أوس على السريع كسرة، وأوس بيحصل مبلغ 1000 ليرة. طبعا هذا تحدي مصغر، وطبعا بالتحدي الماضي كان في شجر وكان في انه هن بيصنعوا كل شيء. طبعا يا جماعة الخير طبعا هي انا سويتها مشان ننتقل على المرحلة اللي بعدها. المرحلة اللي بعدها يا جماعة الخير وهي المرحلة الأخيرة. طبعا تعال يس لهون فوت، أوس خليك، أوس خليك، حدا منكم يضل هون. okay، بنسكر هالباب بهالطريقة. طبعا يا جماعة الخير هون خليني اشرح لكم انتم الاثنين واشرح المشتركين. هون عندكم بلوكة حمراء وبلوكة خضراء. افتح، افتح الصندوق، انت افتح صندوق، افتح صندوق. طبعا هون عندكم بلوكة حمراء وبلوكة خضراء. طبعا انتم بتختاروا بلوك من هالبلوكات وبتحطوها هون على الارض. طبعا هي شو فكرة هالتحدي؟ شوفوا هلا اللي بيختار بلوكة خضراء اذا مثلا ليس اختار بلوكة خضراء، اوس اختار بلوكة خضراء، ها طبعا هون المبلغ 2000 ليرة، اوس بياخد 1000 وليس بياخد 1000. مثلا اذا اوس اختار خضراء وليس اختار حمراء، ليس بياخد كل المصاري واوس ما بيبقى له شي. اذا انتو الاثنين اخترتوا حمراء ما بتاخدوا شي. فهمت علي الفكرة؟ فطبعا يا جماعة الخير أنا حاليا بدي أقعد راقب إخواتي، فيلا بعد 4 3 2 1. طبعا هذا بالتفكير عميق لأنه بأي لحظة ممكن الشخص يخسر. يلا يا جماعة افتحوا الصندوق وتنقوا البلوكة. فطبعا مثل ما كنتم شايفين هذا ليس حط هي البلوكة. oh my God، ما بدك هي؟ بدك هي مو؟ ايه. طبعا تعال نشوفوا ليش حطيت البلوكة؟ okay شوفوا هلا انتم خليكم مكانكم، اصحكم تشوفوا شي. حكسر الباب انا، شوف او شو اختار. هذا انت اوس مو؟ اوس اختار جماعة الخير هي البلوكة، وليس اللي اختار هي البلوكة. ستيفي 3 okay، وليس اختار هي البلوكة. طبعا بعد 4 3 2 1 روحوا شوفوا بلوكات بعض، روحوا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا ليس روح، يلا ليس. oh my God يا جماعة الخير اوس. انا بلوكة حمراء، انا بلوكة حمراء. حبيبي انت ستيفي، انت ستيفي 2 لا تخربط. طبعا يا جماعة الخير اوس ستيفي 3 وليس لا عم يغش ليس. طبعا مثل ما تكونوا شايفين يا جماعة الخير اوس ربح بمبلغ 2000 ليرة، ومن قبل 1000 اوس صار عنده 3000 ليرة، وليس صار عنده 1000 ليرة. 2000 عفوا مو 1000. okay خربطوا. طبعا يا جماعة الخير أوس كتير يعني مزودها، وليس ليك الكريم حاطط لك البلوكة الخضراء، طبعا حاطط لك الحمراء بعدين مشان يغش. فطبعا فطبعا يا جماعة الخير الاثنين فازوا، ما حدا بنقول انه خسر، لانه ليس 2000 او 3000. بس طبعا اذا بدنا نحسب مين الاكثر، اوسي اللي فاز يعتبر. فطبعا مبروك العيديات، هي اول سنة بعطيهم عيديات، مدري ذيك السنة اعطيتهم بس 500 ليرة. okay، فبس حط like، اشترك بالقناة، تفعل الاشعارات. اذا عجبتكم التحديات مع اخواتي حطوا لي like like. okay، طبعا يا جماعة الخير بالمناسبة انا نشرت لكم منتدى انه عن شو بدكم انشر فيديو، صنع مودات ماينكرافت ولا صنع العاب. انتو اخترتوا صنع مودات، طبعا تقريبا يمكن بالفيديو الجاي كمل اصنع ال mod تبعي. فبس like، اشترك، like، اشترك في الجرس، وبس، مع السلامة.